ربنا يسهل. يعني احنا ما بنبتديش في مشروع يحتاج الى تمويل كبير الا اذا وجدنا مصادر التمويل. يعني المشروع بتاع الشركه الدنماركي، احنا قبل ما نبدا اي حاجه تحققت من مصادر التمويل، واصبح مصادر التمويل يعني كانها في ايدك دلوقتي، وعشان كده اتحركنا. المشروع الثاني بتاع الخماسي انا لم اتحرك فيه الا دراسات فقط، وبرغم ان المشروع مدة التنفيذ بتاعته هيستغرق اكتر من سنتين، ف15 مليون دولار على سنتين يعني 7.5 مليون دولار، يعني حاجة و50 مليون جنيه في السنة. اذا مشينا على المعدلات الارباح الحالية مش هتشكل لي عبء ان انا اكمله. واعتقد ان مع تحسن قائمة الدخل في الميزانية المعتمدة بتاعت السنة دي هتشجع ناس كتيرة جدا ان هي لو حتى اقرضتني ان الامور هتبقى مستقرة بالنسبة لاي حد هيديني قرض. مصادر التمويل هل بتبقى متوقفة على منح بس أو تبرعات أو يعني مفيش تبرعات خالص طبعا. انا المنحة الوحيدة اللي حصلنا عليها منحة من الامارات. الصحة العالمية كانت ساعدت شوية في مصنع الانفلونزا. الجزئية الثانية اللي هي القروض، احنا ما خدناش قروض بقى لنا فترة طويلة جدا. فتقدري تقولي ان احنا خلال ال 18 شهر اللي انا كنت على رأس المنظومة في الشركة، كل ما تم بالجهود الذاتية للعاملين في الشركة. مصادر التمويل بتبقى قروض فقط؟ يعني اتمنى ان احنا نقدر نمول نفسنا ذاتيا، انما اذ لم نستطع ان نمول نفسنا ذاتيا فان كان هناك اي حلول فالقروض، سواء كان من البنوك او في افكار جديده مع الوزير متبني فكر جديد بنشوفه في الصياغه القانونيه. هل ممكن ان حد يدخل معانا في بعض المشروعات شير ولا لا؟ وفي ناس كتيره جدا ابتدت تبدي اهتمام بالتعاون مع باكسيرا في هذا المجال. المستثمرين الذات لا يا فندم، انا ما بتكلم يعني اتكلمت مع اتحاد المهن الطبيه، عندهم شركه استثمار. انا ما بتكلمش افراد ولا قطاع خاص. هذه الصناعه لازم تظل ملك للحكومه مليار في المية. هذه الهيئه او الشركه او منظومه الفاكسين عموما لازم تظل ملك للدوله بكل صوره. لو اتكلمنا عن هل في قائمة بالأمثال الناقصة في السوق وكم فيها لا ده مش تبعي الار اتش. لا انا هل في بالإسحاق أو هو انا عندي في نقص المصل التيتانوس الوقائي اللي هو 1500. ده في نقص شديد جدا في السوق المحلي، حتى في التوريدات بتاعتي ناحيه وزاره الصحه انا مقصر في التوريدات. قلت لحضرتك المشكله في يعني مش في عمليه الانتاج. انا انتجنا وانا عندي قرابه 1,000,000 جرعه جاهزه للتعبئه.